اليوم في هدرتنا باش نحكي عليك انت. شبيك مستغرب يا ناس؟ فما جماعة محلاهم، وكلمه محلاهم شوية فيهم، ما تتصوروش قداش يعجبوني، خاصة اك الناس اللي يحكيو بكل عفوية، يجيو يقول لك اللبسه هذه جاتك هايلة، مريولك ياسر محلاه، يعطيك الصح، عرف كيفاش تتصرف في الموقفات. اما تعرف ريحه البرفان هذه ياسر عجبتني، واذا حطيت التصويره في السوشيال ميديا ولا post يكتب لك commentaire محلاه. ما تتصوروش كي تقف معاهم حتى دقيقتين من زمان نهارك يولي هايل وتكملوا فرحان من غير حتى سبب. الناس هذه شبعانه وواثقه في روحها، حتى كيف تنقد تعرف كيفاش توصل المعلومة، مش لازم يكون نقد لاذع حتى تكسرك وتوري روحها قدام الناس. فما ناس تحب من غير سبب، وفما ناس تعلمك كيفاش تحب، وفما ناس تعطيك شطر ماكلتها وما تحسبهاش معاك وتعطيك الوذن الكيت باش تسمع موزيكتها، وفما ناس تقول لك محلاك بوجهك الاصفر وعينيك المحوقين، وفما ناس زاده من الغزره تفهمك من غير ما تحل فمك، وفما ناس تهديلك ضحكه في كل صباح. سبحان الله يتحبوا، واللي قلبه باهي باللي باش يصير معاه في الدنيا هذه ربي ديما باش يخلي له ناس باهيه يحبوه وناس دايرة بيه وواقفه معاه وساعدوا اللي يجبر بخاطر الناس. الهدرة هذه للناس المذاب ال classe، الناس اللي في قلوبهم على لسانهم، حبوا بعضكم و supportiو بعضكم.